العودة بعد فلوق. قمت بعملية مؤخرا. ما هو سبب الغياب؟ لماذا غيرت اسم قناتي؟ قصة مثيرة حدثت لي هنا في فرنسا. فاصل ونواصل، تفضلوا بالبقاء معنا. بيس لكم خالدة. السلام عليكم الاحباب والمرحبا بكم في فيديو جديد. معكم الغديري ايوب سليم من قناه الغديري ايوب. عودة بعد غياب طويل. لماذا عدت؟ لماذا غيرت اسم قناتي؟ زائد قصه حدثت لي هنا في فرنسا. نعم، قصه مثيره حدثت لي هنا في فرنسا، لا اريدها ان تطبق عليكم او تخطئون مثل ما اخطات انا. نصيحه تعد كنصيحه من اجلكم انتم. المهم السلام عليكم، نبداو معنا هذا الفيديو جديد. برومييرمون لماذا طولت عليكم خاطر العزاز؟ انا طولت عليكم باسكو كان عندي بزاف الاعمال، كان عندي بزاف بور مي زيتود، كانوا عندي بزاف دي تروك بور فار، كانوا عندي بزاف صوالح باش نديرهم. دوكو اليوم رانا عدنا معكم هنا اليوم فيديو جديد ان شاء الله. العودة ستكون كل فيديو كل سيمانه. صافي كل سمانه راح تلقى ان فيديو في لاشين تاعي هنا. المهم باش يوصلوا كل جديد فيديوهاتنا. المهم ما تنساش تشترك في قناتنا هنا بالضغط على زر الاشتراك، زائد ان تقوم بتفعيل الجرس لانه الاساسي لكي يصلك فيديوهاتي ريثما وقوم بعملها ابلود في اليوتيوب. لا تنسى ان تقوم بنشر الفيديوهات مع اصدقائك. كنت تريد ان تتعرف على يومياتي الخاصه او على قصه حياتي اليوميه، لا تنسى ان تذهب الى حسابي على الانستغرام، تجده اسفل الفيديو، او تقوم بكتابه هذا الاسم هنا في الانستغرام. سوف تجد حسابي اخي الكريم. اعمل لي فولو لكي تتمكن من مشاهده جميع يومياتي الخاصه. المهم باش ما نطولوش عليكم الفيديو، pourquoi j'ai changé mon nom de ma chaîne YouTube. لو تروك سا اللي غيرت الاسم تاع القناه تاعي خاطر العزاز. غيرت الاسم تاع القناه تاعي لانه باسكو انا حندير فيديوهات تكون ميكسي، فلوغات راح تكون فلوغات، راح تكون دي زانفورماسيون هنايا، راح تكون اون بليس دو سا راح تكون حياه يوميه خاصه، راح تكون اوسي بور دي زابليكاسيون اندرويد بور توت لي شوز. لذلك انا خاوتي العزاز بغيت نخلي الاسم تاعي اللي هو الغديري ايوب مون نو اي مون برينون كوم اسم تاع القناه تاعي. لذلك خاوتي العزاز خممت شويه ريفليشيت بيان avant de changer mon nom de YouTube. تنشروا فيديو مصحف الخاطر العزاز لكي يستفيد الاخرون، لانك سوف تجد مجموعه من الفيديوهات هنا اخي الكريم في قناتي الخاصه سوف تفيدكم. اضرب نظره وسوف تجد ان بعض الفيديوهات سوف تفيدكم. المهم، ما هي القصه التي حدثت لي هنا في فرنسا؟ هنا كما تعلم لدينا هنا في فرنسا ترونسبور، كاين لي مترو، كاين لي ترام، كاين لي بوس، كاين تو. انا باش نروح ندير التراجي تاعي كل ونجي خاوتي العزاز ندير bien sûr je prends le métro, je prends des fois le tram, je prends des fois le RER. chaque jour ندي بزاف تراجي هكذا خاوتي العزاز. المهم القصه حدثت معي هنا ان هنا في فرنسا كاين اون كارت هذه كاين اون كارت دو ترونسبور خاوتي العزاز. هذه الكارت دو ترونسبور هي تخليك باش تسير بشكل قانوني. هذه الكارت دو ترونسبور هي تخليك خاوتي العزاز تتنقل في باريس هنا او في فرنسا هنا في باريس عامة هنا بشكل قانوني. لكن حدثت لي معي قصة مثيرة نوعا ما، ان شاء الله خوتي ما تحدثش معكم لاني درت غلطة. نحيت هذا البلاستيك هذا تاع لاكارت نافيغو تاعي، اسمها اللي ما يعرفش اسمها اون كارت نافيغو. بيان سور اللي ساكنين هنايا سوا خوتنا المروكيين في القلب، خوتنا التونسيين في القلب، ليزالجيريان ولاد بلادي خاوتي العزاز، ولا الخلايا المصريين وجميع الدول العربيه خاوتي اننا بلد واحد. اللي ساكنين هنا خاوتي العزاز عرفوا بلي كاين هنا نافيغو، تسموها نافيغو. المهم نجي فيها صورتك هنا، نجي فيها امبليس، نجي فيها كذا خاوتي العزاز. المهم هذا الشيء يعرفوه اللي ساكنين هنا. المهم هذه سيكوا خاوتي العزاز، هذه باش تتنقل في انحاء باريس بشكل قانوني كما ذكرت مسبقا. انا واش درت خاوتي العزاز؟ لاخاطش كل ما دير نافيغو تزيدوك مع هذه ان بلاستيك، هذه هي مع هذه بلاستيكه خاوتي العزاز. هذه بلاستيكه
هي هذه باش تحميلك وتبروتيجي لك جميع لي زانفورماسيون اللي كاين هنايا. المهم اللي تحمل لك توت لي زانفورماسيون لانه هنا كل شهر لازم ندير اون ابونمون دو نافيغو. اون ابونمون دو نافيغو سا فو دير عندك ان موا تنجم تتنقل به خوتي لا باس. المهم تتنقل ان موا عادي بشكل عادي. انا مشيت الغلطه اللي درتها خاطري مشيت نحيت البلاستيكه وقعدت نلعب هكا بها في يدي. وديك لا جورني هنا ديما لا بروميير جورني تيب لي كونترولور تاع لي بوس تاع لي ميترو تاع تو تيبون في التخام. خوتي انا قاعد ندير كيما كان عندي في يدي هكا طاك كسرت لي خوتي كسرت لي يا خوتي. لا تكون ما تكسرتليش انا من لابيس تكسرت لي هنا رابط غير في الوسط بصح لابيس بغيت نسيي فاليدي برك فاليدي. ملي كثرت ما جي با دو لا شونس خوتي بزاف. في ذاك النهار اللي كسرتو جاني لي كونترولور. في ذاك النهار اللي جاني لي كونترولور عطيت له قلت جو سي با قلت ما كارت كسرت لا كارت هكا خوتي بزاف. قلت بلي كسرت لا كارت هكا قلت ما نجمش قلت اسمح لي بزاف قلت ان شاء الله جي با دو طون باسكو جي با دو طون بور اني شونجي جو شونج دوما. قال لي نو خويا عزيز قال لي كالاج قلت له جو سوي ان مينور بيان سور. demandé mon pièce d'identité اللي هي pièce d'identité سي لي كارت ديتود اللي هي هادي كارت ناسيونال تونسيان. قلت له هادي لا كارت ديتود تاعي. شاف هكا في لا دات دو نيسونس اكزاكتها. شاف هكا في لا دات دو نيسونس صاب اني مينور من مينور صح عزيز. كي صابني مينور خويا عزيز واش قال لي بلي بدا وراني القائمه تاع لي بروسي باش هنايا. صافي قلت له اتون قلت له ندير ابونمون تاع شهر كومبلي غير لا كارت كسرت لي. قال لي واخا انا كيف نعرف بلي ندير اون ابونمون دو موا تاع ان موا. قلت له خويا عزيز ها واش قلت له نجم نقعد معاك حتى تدخل للسونتر تاع تحكم انا وتشوف بلي ندير ان موا تكتب جوست تكتب الاسم تاعي من النيميرو تاع نافيغو. قال لي سباين سوليسيون. انا خممت خويا عزيز قلت واش ذاك النهار خويا عزيز نهار اللي قمت بعمل ريشارج للنافيغو تاعي كان عندي ان روسي. هذا الروسي انا جامي ناقصتو خويا عزيز جامي نقيس الروسي تاع لابونمون انا خويا عزيز. واش تسكانيتو بالتليفون تاعي بلابليكاسيون اسمها ادوبي سكان. هذه لابليكاسيون جات نحبها بزاف لاني نقذتني من هذا المشكل خويا عزيز والله نقذتني ديريكتومون. سكانيت انا سكانيت هذا الروسي تاع الشهر كومبلي. روسي درت الروسي تاعو خويا عزيز سكانه لي اكزيتيرا. المهم درت له روسي كيما هكا وريت له الروسي كنت مسكاني في التليفون تاعي. المهم هضر معايا قال لي خويا قال لي سي تو بلي فو تو شونج طون كارت لا بروشين فوا ما نسمحلكش. قال لي جي ريغول با كوم سا. قلت له بيان سور قال لي جي ريغول با. قلت له وي vous avez raison monsieur excusez-moi c'est ça. المهم خاطي لزاز الغلطه اللي ماكش باغي تحط فيها خاطي لزاز ديما كي يعطوكم اون كارت كيما هكذا حطوها ديما خويا ديما حطوها في النافيغو تاعكم حطوها خلوها في لاكارت خلوها هنايا في لاكارت لانه تخاف كاش ما تكسرها. انا قاعد ندير بها غير هكا حتى كسرتها خوتي اقسم لك بالله كسرتها. قلت لكم حتى ما عنديش لا شونس حتى ذاك النهار اللي كسرتها فيها وراها التراجي اللي درتو جاوني لو كونترولور. المهم خوتي لزاز ردوا بالكم لو كان موريتوش الروسي تاع الشهر كومبلي كون خلصت بروسي دو 60 اورو 80 اورو. ديك خاطي لزاز ردوا بالكم خاطي لزاز الروسي تاعكم ديما تاع نافيغو من الافضل تخلوه كصوره وبيان تسكانو بالادوبي سكان. هذه الادوبي سكان سبق لي وان شرحتها في الفيديو افضل تطبيقات الاندرويد. الفيديو تجيبوا اسفل الفيديو بالديسكريبشن خاطي لزاز ولا تدخلوا في القناه تاعي وتجيبوه. المهم شرحت في ذلك التطبيق وكيف تنجم تسكاني اكزيتيرا. المهم واش نشرح لكم خاطر اياكم خاطر لازم تطمنوا هذا الروسي. هذا الروسي هو اللي يخليك كي بيرمات بلي نتايا دير بلي درت لو ريشارج تاع نافيغو خاطر لازم. المهم هذه اون كونساي انا كونساي بور فو قلتها لكم اليوم خاطر لازم بالكم خاطر لازم ديما يبدا معكم اون بييس ديدونتيتي ويبدا معكم لو روسي تاع نافيغو. كاش باغ اكزومبل كاش من نافيغو تاعكم ولا تكسروها ولا مش عارف الدنيا خاطر لازم ديما يبدا معكم خاطر لازم. المهم هذه جوست بور كونساي للناس اللي ساكنين هنا ردوا بالكم من هذا الشيء لانه شيء صعيب بزاف حتى انا صارت لي هذا البروبليم. المهم وصلنا لفانت هذا الفيديو خاطر لزاز. اذا لكم هذا الفيديو ما تبخلوش علينا بالضغط على زر لايك كوم مستحفزيك il faut que tu laisses un comment pour moi خاطر لزاز pour motiver au moins تموتيفيني ندير الكومنت تاعك راح تخليه لك لازم. او بليس دو سا ما تنساوناش تنشروا هذا الفيديو مع صحابكم
الدال على الخير كفاعله، لا الدال على خير كفاعله. ربما هذا الشخص يتفرج لي النصيحه وبيا يتفرج الفيديو تاعي ما يديرش لا ميم فوت اللي درتها انا يا خويا. المهم نتلاقى في فيديو جديد. بيس ليكم.